We used to hide under the covers, staring at each other with careless melodies. Something buried deep inside us, the major and the minor were like piano keys. You played for me. You played for me. Oh, you played for me. You played for me. Oh, you played for me. كم الدراري كي دايرين نتوما مزيان؟ لاباس عليكم بخير؟ اليوم الدراري جبنا لكم هاك اللي خارق العاده، هاك اللي واعر بزاف، هاك اللي ماشي عادي، هاك احسن هاك بالنسبه ليا في هاد التحديث الاخير، هاك زوين بزاف. ندخلوا باش تشوفوا هاد الهاك، يعني هاك زوين بزاف. هاد الهاك هذا اللي خدام فيه كل شيء، هاك زوين، خدام فيه التليبور، خدام فيه الهيد شوت. التليبور اللي ما كانش كتخدم مزيان خدامه في هاد الهاك هذا، يعني كلشي خدام فيه كلشي. بالنسبه لي احسن هاك في هاد لي هاك هادو كاملين في التحديث الاخير. وجربوه غادي يعجبكم هاد الهاك هذا، جربوه انا متاكد غادي يعجبكم هاد الهاك هذا، هاك اللي زوين بزاف. هاد الهاك هذا ما فيهش، يعني فيه الاي بي كي والاو بي بي بجوج. انا نوريكم الطريقه ديال التركيب ديالو. بقاو معنا، ما تمشيو فين، بقاو تبعوا معنا فيديو حتى الاخير باش تفهموا كيفاش تركبوا هاد الهاك هذا. يعني هانتوما غتشوفوا التليبور اللي خدامه 100%. هانتوما غنوريكم التليبور، هانتوما كتشوفوا التليبور، هانتوما. المهم زربوا عليا، فهمتوا؟ ما كاين معهم شي هاك. هذا التليبور خدامه كيما شفتوا 100%، يعني التليبور خدامه 100%. وفيه داك المشكل ديال ما كيدخلكش، يعني داك المشكل اللي ما كيدخلكمش في الرانك سولو او في كلاسيك سولو، هذا فيه حل جميع المشاكل. يعني يمكن لي يدخلك سولو في كلاسيك او في الرانك. انتم عاوتاني نجربوا لكم عاوتاني التليبور، مشيو عندهم، يعني كتمشي عندهم في باقي في الخانه ديالك، تمشي عندهم، يمكن لك تمشي عندهم في هذا الهاك هذا. هاك اللي هارب بزاف، نتمنى لكم تجربوه باش تعرفوا هادشي اللي كنقول. هانتوما كيما شفتوا، انا مشيت عندهم عاوتاني في الخانه ديالهم بلا ما نحتاج نخرجوا من الخانه. كيما شفتوا هاك اللي هارب بزاف، فيه كلشي، فيه كلشي صراحه. وركزوا معايا على اللي ركزوا معايا على التليبور، يعني التليبور اللي خدامه 100%، اللي ما كانش خدامه في الهاك. هاد الهاك الاخرين كان فيهم بعض المشاكل، او يعني هاد لي هاك الاخرين كاملين كان فيهم شي مشاكل، ما كانش كيخدم التليبور. نجرب عاوتاني التليبور. انا كنركز لكم على التليبور لانه ما كانش كيخدم بزاف. هانتوما تشوفوا خدامه 100%، يعني بلاتي يبان الخط. غنمشيو عندهم دابا التليبور، يعني هانتوما كما كتشوفوا التليبور خدامه 100%. هانتوما المهم زربوا علينا، ما مركزينش في داكشي علاش زربوا عليا. المهم هذا هو الهاك، هاك اللي واعر بزاف، حتى تجربوه عاد يمكن لكم تعرفوا. المهم هاك فيه كلشي خدام، تيليبور كلشي مزيان خدام. هو هذاك كيما شفتوا التليبور اللي جربته قدامكم ماشي مره، 3 المرات، والتليبور خدام مزيان، ماشي تقولوا هذا كيكذب علينا. يعني كلشي شفتوه بعينيكم، انا ما جيب شي حاجه ماشي هي هذيك. المهم هاك اللي واعر بزاف، ونتمنى انكم تجربوه وراه غيعجبكم، غيعجبكم بزاف. هاد الهاك هذا اللي زوين، وكما شفتوا في اول فيديو اللي فيه الهيد شوت، فيه الهيد شوت وفيه كلشي، فيه التليبور خدام. المهم كلشي خدام. بالنسبه للباسورد واليوزر باسورد واسم المستخدم غتلقاهم في اول تعليق. يعني بالنسبه كما قلت باسورد
وهذاك غتلقاهم في اول تعليق. دخلوا لاول تعليق غتلقاو فيه كلمة السر واسم المستخدم. دخلوهم في غيعطيوكم الايقونة، غتدخلوهم وغتدخلوا عادي. يعني ندوزو الان طريقة التركيب ديال هاد الهاك هذا. هاك اللي هارب بزاف، تبعوا معايا الدراري باش تفهموا، تبعوا معايا حتى الاخر باش ما يوقعش لكم اي مشاكل. انا قلت لكم هذا الهاك هذا فيه الاو بي بي وفيه الاي بي كي، ما فيش غير الاي بي كي، فيه كلشي الاو بي بي والاي بي كي ديالو. يعني ما ديروش غير حاجه وحده، تبعوا معايا باش تفهموا الطريقه ديال التركيب ديالو. طريقه سهله بالتركيب ديالو كما كنشوفوا. ملي كنزلوا ديك الاو بي بي اللي غتلقاوها اسفل الفيديو، يعني هي ملي كتنزلوا ديك الاو بي بي اللي كتلقاوها اسفل الفيديو، ندخلوا للزارشيفي. ملي ندخلوا للزارشيفي غتلقاو هذيك. ملي تهبطوا الاو بي بي والاي بي كي غتثبتوا الاي بي كي اولا. غتثبتوا الاي بي كي، ملي غتثبتوا الاي بي كي غتدخلوا للداونلود. هنايا غتلقاو الاو بي بي. المهم هنايا غتلقاو انا ديجا كانت عندي. غتلقاو هنا الاو بي بي. المهم غتكون هنايا في الداونلود. ملي غتكون غديروا ليها كوبي، غتكوبيوها فين؟ غتكوبيوها اندرويد. ندخلوا اندرويد، ندخلوا الاو بي بي. او بي بي هذا الملف هذا ما تحيدوش هذا. المهم دخلوا ليه، غتحيدوا اللي لداخل هذه. هاد الاو بي بي اللي غتحيدوها غتبدلوها بالاخرى اللي هبطتو من تحت الفيديو، اللي تيليشارجيتو. فهمتوا؟ الاو بي بي اللي تيليشارجيتو من تحت الفيديو هي اللي غديروها في بلاصه الاخرى، يعني غتشونجيوها بلاصه ديال فري فاير اللي عندكم. ساهل، هادشي ساهل. غتبدلوا هذيك الاو بي بي بهادي صافي. غتبدلوها، غتمحيو هذيك اللي كانت عندكم وتدخلوا ديال فري فاير، ديال الهاكر. يعني غتدخلوا ديال الهاكر وغتحيدوا هذيك الاولى اللي كانت عندكم ديال فري فاير العاديه وغتدخلوا ديال الهاك. يعني غتمحيوها غير هذه، غتدخلوا لهاد البلاصه هذه، غتمحيو هاد الاو بي بي وغتدخلوا الاخرى، انستاليو الاي بي كي ديال الهاك حتى هي طبعا ديال الهاك. وذلك غيخدم معكم، يخدم معكم الهاك بكل سهوله بلا اي مشاكل. والباسورد وهذا كما قلت لكم غتلقاوهم في اول تعليق. اول تعليق غتلقاو اليوزر نيم والباسورد. اليوزر نيم والباسورد غتلقاهم في اول تعليق. وما تنساوش الدراري اللي عجبكم الفيديو ديروا لايك، واللي كيتفرج اول مره يشترك معنا في القناه وتهلاو في راسكم. وراه ما تنساوناش بالدعم ديالكم، دعمونا باش نجيبوا لكم كل جديد. هاد القناه هادي اللي غتجيب لكم اي جديد اللي متاكدين منه 100%، يعني شي حاجه جربناها ماشي اي حاجه ما مجرباش. المهم هاد الهاك هذا راه مجربو انايا، هاد الهاك هذا مجربو وخدام 100%. كلشي خدام فيه 100%، وجربوه وغادي يعجبكم. وتهلاو في راسكم والله يعاونكم الدراري.